السلام. في ايه يا ماما؟ في ايه؟ انا مش رايح احارب، انا جاي افطر. الف هنا وشفا يا حبيبي، مطرح ما يسر يمري يا رب. بصراحه انا عمري ما شفت ام معجبه بابنها الاعجاب ده. في ايه فتحي؟ هو انا بس اللي معجبه بيك يا واد؟ ابوك كمان معجب بيك قوي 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 خالص. مادام جبتي سيرة ابويا، يبقى هتقولي كلام مش موزون، وخايفه اني ما اوافقش عليه. اخص عليك يا قليل الادب. أنا يا واد أخاف منك؟ حشوه حشوه لحسن نضربوه ونقطعوه. عيب يا واد تقول الكلام ده. ده أنا الكلام اللي هقوله لك دلوقتي يفرح ويشرح، هقول كلام موزون وله معنى. خد عندك بقى. خير؟ أبوك جايب لك عروسة. ما أنا قلت هتقولي كلام مش موزون. اسمع بس. وايه عليتها؟ فوق فوق، مستوى فوق خالص، حاجه تجنن. عارف يا فتحي لما ابوك قال لي الدنيا كلها ما كانتش سايعاني من الفرحه، ولا الحاج ابراهيم الفرحه يا حبتيني كانت هتنط من عينيه. ها قلت ايه يا واد؟ اقول ايه يعني؟ ما انتوا خلاص خططتوا كل حاجه، ده انتوا حتى ما اخدتوش رايي. يا واد رايك ده ايه؟ بقول لك نقوي تبوك، وانت عارف ذوق ابوك بقى. اسكت يا واد يا فتحي. ابوك بيقول لي ان ابو العروسه ده حاجه تقيله قوي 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 قوي. تخينه قوي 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 ازاي يعني؟ هنبتدي نهرج بقى ونهزر. ما انا مش فاهم بصراحه، يعني انتوا عايزيني اعمل ايه؟ ابدا يا حبيبي، عايزينك تفرح زي ما احنا كمان ما فرحانين. وانت مش عايز تتجوز يا واد؟ انا؟ لا طبعا، ده انا هموت واتجوز. بعد الشر عليك، يبقى خلاص خير بره عجاله. يعني عايز انا اعمل ايه يعني؟ عايزك تقول لي انا موافق يا ست بهيجه، عشان اروح اضرب التلفون لابوك واقول له خلاص الف مبروك فتحي موافق. حيلك حيلك حيلك، استني. ايه خط لزق كده؟
ياه انت واد مش قلت عايز تتجوز؟ يبقى خلاص العيش مخبوز والميه في الكوز. كوز ايه ومخبوز ايه؟ مش لما نتفق الاول على العروسه؟ انت عايز تتفق؟ طب تعالى بقى يا حبيبي فهمني يعني ايه نتفق، عشان انا ما بفهمش بسرعه. انت فاهم؟ ما هو اصل اصل ايه وفصل ايه؟ ما تنطق يا واد. انا اخترت العروسه اللي انا عايز اتجوزها. يا اختي الجميله، طب ما تقول كده من الصبح بدل اللف والدوران ده. مين؟ الله بالك يا واد يا فتحي، كانت تسد الحاله كده. مين اللي انت عايز تتجوزها دي؟ انا اعرفها. ايوه. مين يا حبيبي؟ ورده. طبعا يا حبيبي، ما هو اللي انت تختارها لازم تبقى ورده وفله وياسمينه كمان. انا قصدي ورده، ورده اللي انت عارفاها. ورده بنت بشندي. انت ورده بنت بشندي يا واد؟ ورده بنت بشندي؟ ايوه مش بني ادمه زينا؟ لا يا اخويا مش بني ادمه، مش بني ادمه يا واد. وحسك عينك، حسك عينك تجيب صورة الموضوع ده قدامي ولا قدام ابوك. انتوا عايزين تعملوا فينا ايه؟ مش كفايه الراجل، مش كفايه الراجل هيتنقط، مش كفايه الراجل بيرجع اخر الليل يخش اوضته يكلم نفسه ابراهيم العقاد بجلاله قدره، بيخش اوضته يكلم نفسه. مين يا واد؟ مين اللي وزي البيت دي عليك؟ انا عارفه هو برعي، مفيش غيره. برعي والمسعوده مراته عايزين يزحوك من سكه ابوك عشان يفضلهم الملعب ويلعبوا هم براحتهم. ياما برعي ملوش اي دعوه بالموضوع. انا اللي قلبي اختارها. انا اللي قلبي اختارها؟ وعقلك كان فين ومخك كان فين يا بتاع المدارس؟ حرام عليك يا ابني، انت عايز تنقتني، عايز نسوان ابوك يقولوا عليا ايه؟ ما هيجي ما عرفتش تربي ولادها، البنت تروح تتجوز وتصمم على عريس، وانا عايز نسوان ابوك يعبوني ومكلاباتهم. يا فتحي دي اخر تربيتي فيك يا ابني. ياما حرام عليك، حرام عليك ياما. بقول لك بحبها ياما، بحبها ومش هتصرف انا. يا ابني حرام عليك، يا ابني حرام عليك اللي انت بتعمله ده. واحدة تقول أنا مش هستغنى عنه، أنا هجوزه بعد يومين، وأنت تقول أنا مش هستغنى عنه. الله في سماه، لولا خوفي من أمك، لولا خوفي من أمك، لنزل دلوقتي أنزل شبشبي عليهم وأضربهم فردا فردا وأطردهم من الحارة كلها. بس أعمل إيه؟ أبوك ملجمني وخايفة، خايفة كل ده يجي عليك. ليه بتعمل فيا كده؟ استغفر الله العظيم. سرحان في ايه اللي واخد عقلك؟ امه ده عياله. بقولك يا برعي اطلع من دماغي دلوقتي، انا مش رايقالك. اوعى. مش رايقالي ليه يا روح امك؟ ما تحترم نفسك، مالكش دعوه بامك. اعمل لك ايه؟ ما انت بقالك مده كده مش واخده بالك وسرحانه. قولي يا برعي، هو سي فتحي في حاجه؟ اصل ما جاش يعني النهارده ولا امبارح. قولي كده بقى، عرفت دلوقتي مين اللي شاغل بالك؟ لا مش اللي في دماغك، انا بس بسأل عليه عشان ابن الحاج. تعرف حاجه عنه ولا لا؟ خلاص بدل ابن الحاج روح اسالي الحاج. يا بيا عليك، ما تبلش ريق الواحد ابدا بكلمه. يا بنت فهميني، انا قلبي عليكي، الواد يستاهل وزي الفل، بس انا عايز انصحك نصيحه. انت فين وانا فين يا ابن الحلال؟
طبعا ما انت خلاص بقيت غراب الشوم. تبقى مش فهماني. على فكره بقى اللي ببالك هو اللي ببالي، بس يا ريت الهوا يجمعنا سوا. بقولك يا برعي، اطلع بس منها انت يا اخويا، هي تعمر. عاوزها تعمر، والله عاوزها تعمر، بس اعمل ايه؟ قلبي مش مطوعني على ريع ابو قاد. يا وردة الحب الصغار. قول كمان يا عبد. عبد هو مش اسمه فتحي؟ اه